السلام عليكم أيها الحضور الكريم، السلام على آباء الشهداء وعلى أمهات الشهداء وعلى الشهداء جميعا ورحمة الله وبركاته. كسرت من ذل الزمان قيودي، فصرخت حرا فاستبان وجودي. ذبحوا الأمان بداخلي فتعجبت عين الطغاة بقوتي وصمودي. فأنا الذي أسمو إذا ذقت الأذى، وأنا الذي يبقي الممات خلودي، وأنا الذي ألقى الشتيمة منكرا وأرد مبتهلا لهم بورودي. وأنا الرجال فوارسي وأشاوسي، وحرائري صبر يزيد وقودي. وأنا كموسى في السجون مكبل، لو طال سجني طال فيه سجودي. وأنا كموسى في السجون مكبل، لو طال سجني طال فيه سجودي. وأنا المسالم والجريمة هذه، فأنا بسلمي قد عدوت حدودي. لازلت في قفص الجريمة موضعا، وبراءة انتهكت ومات شهودي. فالعين تبكي والدموع غزيرة، حفرت سبيل النصر فوق حدودي. يا ظالمي يا ظالمي، لم بالرصاص رميتني؟ ولما تعارض ما تبوح ردودي؟ فالأرض أرضي إن أردت صراحتي، والملك ملكي والجنود جنودي. وورثتها عن والدي لسلالتي، بل أصلها متوارث بجدودي، بل أصلها متوارث بجدودي. القصيدة هي موجهة وهي كأمنية إلى كل أنفاس ثورية في هذا الوطن، بل في كل هذا العالم. كل منصة للشعر، بل كل منصة للأدب. رحت جربت صعدتها، والقي أشعار وخطب في السياسة وفي النبي، وآل النبي خير النسب. بس إلي حلم بحياتي أطلب بصحوي وسباتي، وهو من أحلى أمنياتي إن ألقي لي قصيدة قبال حكام العرب. ودي ألقاهم أمامي والقي حاجات انكتب عن ظلمهم عن جرمهم عن قمعهم للشعب. ألقي لا مدفع فراسي يلخبط أفعالي وحواسي، واكتب الشعر السياسي وما أخاف من اللهب. بس يسمعوني دقايق احكي بلساني الشديد، واحكي بلسان الشهيد وبلسان ام الشهيد. ولازم أأكد عليهم اني مو من هالعبيد، ولازم الفظ كل شي عندي واذكر بلفظ السبب. يعني خلي يدرون حالي وحامل بصوت الغضب، يعني خلي يدرون وضعي وانك الحق النهب. خلي يشوفون اللي سووه بفعلهم، خلي يشوفون النتائج من ظلمهم، خلي يعرفون بحجمنا وبحجمهم، ويعرفون انهم جرب. ولازم اسأل وين اموال الشعب؟ وين بترول الشعب؟ وين حقوق الشعب؟ جاوبوني يا ملاعين العرب، يا قليلين الأدب. وين أموال الشعب اللي تشتري حتى الكواكب وتشتري كل شيء، وتالي تفيد وتنخش للحبايب والملايين اللي عندكم ثامن السنة
سبع العجايب وين راح تقول حقنا؟ وين اموال الضرايب لو هي مصروفه على نشر الفتن بين المذاهب والمذابح والمصايب والمآسي والنوايب؟ حتى ابليس الا هو ابليس بفعايلكم هرب، ومن فعايلكم يا حكام العرب صار تعب. وين شرع الله بحكمكم؟ وين تطبيق العداله؟ مو نبينا المصطفى وصى ونشر عدل برساله؟ لو قدرتون على بالصاحب زعامه او جلاله، وكل شهر واحد بعد سكر وخمر يلقي مقاله، وبمقالاته كذب وبالمعاصي ارتكب وبمشاعرنا لعب. وين ذاك الاقتصاد اللي تقول بحال الاخبار؟ وين ذاك الاقتصاد وعملة اليورو ودولار؟ لو معنى الاقتصاد بمصطلحكم يا قيادة بوصمة العار، يعني مرفع عالي وهو من بني بمليار، ومليار وتالي واحد منكم انتو يشتري المبنى بدينار. في عجب في الدنيا، لكن ما شفت هذا العجب. ودي اصعد على المنصة والقي قولي للنهاية وابتدي من البداية بكل شبح حقوق انسلب بلسان الكل ابصرخ، يعني حق كل العرب من خليج الهم انادي، واليمن اللي اخترب واللي جاري في حلب واللي جاري بفلسطين اللي عادوها الملاعين وفيها ايتام ومساكين، وبالجرى انتو السبب. تركوا امريكا الحثالة، تركوا اوروبا الزبالة، واليهود بهم نذالة وعن غدرهم انكتب، فاعرفوا الشرع وحلاله وردوا حقنا المنتهب. ترى نار الثار جتنا لا تزيدوها حطب، بس خلاص احنا تعبنا وصل الدم للركب. ما نبي شي يا قمامة، ما نبي الا الكرامة، اعطوا للشعب احتراما يا حكومات العرب. هذا حلمي، هذا حلمي اللي بحياتي اطلبه بصحوي وسباتي، وهو من احلى امنياتي ان القي لي قصيدة اقبال حكام العرب. ويا ترى هل بنسجن او بنذبح او بنضرب او بيقطعوني على قولي وعباراتي ارب؟ وذنبي اني قلت ليهم من عبارات العتب، او ظلمتهم بعبارة يا قليلين الادب؟ بوداعة الله يا عرب، موجه الى الثوار وهذا الشعب الابي، ونحن مهما نفعل الى الشهداء نبقى مقصرين. وهي بلسان الشهيد: يا شعبي جيت شوفوني، حكي عندي وتسمعوني، كلام بقلبي جيت احجيه دقايق بس تخلوني، وعرفكم على نفسي فخر كل حاضر وامسي، مت بس ما انطفى حسي، وشهيد انا يسموني وكل الناس يعرفوني شهيد انا، سواء بسلاح قتلوني او بالغاز خنقوني او بالنار حرقوني او بالغدر غالوني، شهيد ابقى وحقي افتخر باسمي، واطلب وطالب لازم بدمي، وتفخر بالاسم امي انا اللي من كثر حبي الى البحرين ذبحوني.
اجيت انا يا شعب اليوم اسايل يل وحشتوني عنكم بالله خبروني شنو الصار وشنو الدار بعدكم يا شعب ثوار بعدكم للابد احرار هل لا زالت وياكم حماس وثورة الدوار بعد الغيرة في دمكم ولا زال النصر همكم وبعد الدم يلهبكم محطات الصمود كثار شنو الحين محطتكم دمي في من يذكرى في من ياخذ بثأرة وتوحدكم شنو امره عنكم بالله خبروني ابوي يقول بعض الناس خافوا وانطفى حسهم وامي تقول بعض الناس ماتت كل ضمايرهم وصديقي يقول بعض الناس كل هالثورة متهمهم واهلي تقول بعض الناس مع الظلام وقفتهم وكل ما يندفن واحد ينقل لنا هالاخبار يقول انسجنت الثوار وقلت بالبلد الانصار وناس تناست اللي صار وناس تعارض الثاير وناس تحارب الشاعر وناس تجامل الجاير وعمايم ما استحت والله ولا خافت عقاب الله ونست نيران حشر الله وكل ما يندفن واحد ينقل لنا الاخبار يقول انسجنت الثوار وقلت بالبلد الامصار وناس تناست اللي صار وناس تعارض الثاير وناس تحارب الشاعر وناس تجامل الجاير وعمايم ما استحت والله ولا خافت عقاب الله ونست نيران حشر الله صدق كل هذه الاخبار قولوا لي يا هالاحرار عنكم بالله خبروني صحيح اللي وصل حقي مسيرات الوطن قلت صحيح الجمعة مو الاول وهالجمعات انفلت هذا يعارض الثاني وثاني يعارض الاول هذا يقبل باسقاط وهذا اصلاح ما يقبل وناس تريد مصالحها لا تراعي ولا تخجل وسجين بسجنه يعاني وغريب بغربته يمتل وشهيد بقبره لاجل الناس وبعض الناس تتملل وبالثورات ما تقبل وصمود الثورة فيهم قل هذا اسقاط وهذا اصلاح وناس تقط اسى وجراح تحسب سلبي بالاراء وتشتت سبب الضوضاء ابتعاد الفكرة عن فكرة بعد الالف عن مليار هل صح هذا خبروني انا مصدوم صحوني يعني رجعنا حق تحزبنا ورجعنا حق تحيزنا بعدنا نجهل اي انسان هو ويانا لو ضدنا صحيح اللي سمعوني ارجوكم تحاجوني عنكم بالله خبروني واذا غلطان علموني ارجو اللي وصل حقي خطأ هذا الحكي كله وارجوك الخبر قالوه وهو يقصد ترى دولة بس مو دولة البحرين وخطأ اصبح ترى بنقلة وين شيء انتو خبروني وشهيد انا يسموني وكل الناس يعرفوني انا الكان النصر حلمي وباين نور بعيوني ورسالة بس اوجهها بحبر دمي ابرسلها اخاطب قاتلي بكلمات واختم قصتي كلها يا مسؤولين يا جلادين يا ملعونين يا مرشيين
باكر بالحشر بوقف وبوقفكم على قتلي، عندي حساب وياكم انا واصحابي واهلي. يا اعلام الوطن اسمع، يا خاين هالوطن اسمع، يا بايع هالوطن اسمع، دمي باقي وشاهد ودون كل جرايمكم. مهما الجور ما يوقف، مهما تزيد بلاويكم، اذا تعادوني بالقوة انا بالثار عاديكم. صبروا شوي يا ظلام، اجي اليوم اراويكم. وهذه الثورة ما تخمد ولو قل للشعب نصرة، لان كلنا بخطى الكرار ودنا من هشم صدرة. ودام احنا بخطاه نسير لابد تنجح الثورة، ودام احنا بخطاه نسير لابد تنجح الثورة. لمن يريد طمس آثار هذا البلد وأن ينسب له تاريخ مزيف، أقول بحراني أصلي وللظلم والذل مرضخ، شعاري لا للذل وبكل قوة أصرخ. بصرخ أنا المسلم وهذه الفطرة أصلي، وصرخاتي مثلات الأسد يسمعها الأصمخ. أنا إذا أتكلم الكل يستمع لي مثل الشعر، لو يلقي ولجل الجمع صخ. بحراني عبد القيس منهم وأنا أفخر، وأنا سلالة البحار بدم تنضخ. اسمعني يلي تنكر أصلي وجذري اسمع، أنا النبي عني وعن أصلي وجذري أرخ. أنا ابن صوحان وبن شيخ علي حماد، آثاري تاريخي بقت بالهيبة تشمخ. بالبربغي ويا الخميس اعرف جذوري، اسلامي فطرة من الأصل تفهمني يا أخ. ومن شيخ ميثم وعزيز اسلامي ظاهر وعندي دلائل يا حبيبي، وعندي ينسخ اسلام من بس كم سنة وفاتح نفاتح. ها بايخ كلامك والصحف أبيخ وأبيخ، كفار كنا يعني واسلمنا على عيدك. هذا الكذب زاد وتعدى وقام يمصخ. مسلم أنا وبحراني من آلاف السنين، ودمي في كل شارع من جدودك تلطخ. ما جيت محتل البلد وانهب في خيره، ولا سيف بيدي ولا قنابل او مفخخ. احارب الظالم اذا يتعدى بالجور، مو بالغدر انصب اله في غفلته فخ. تاريخي انظف من قبيلة تذبح الناس، وتعرف من بتاريخي جاهب جور وصخ. انا العروبة ومنهجي ودربي محمد، والله في روحي بالصبر كل ساعة ينفخ. ما تهمني أقوالك إذا تنكرني، وأعرف لسلطتك لظني أضعف تالي أرضخ. وكل ما تريد أنت تركعني بتعجرف، هيهات من الذلة مثل حسين مصرخ.